هل ممكن إنه يختلف شخصين ويكونوا هن الاثنين عندهم حق؟ هل ممكن إنه يتطلع شخصين على نفس الشيء وكل واحد فيهم يشوف شيء مختلف تماماً عن الثاني ويكونوا هن الاثنين صح؟ التصورات الذهنية أو الخرائط الذهنية هي موضوع حلقتنا اليوم. يومكم سعيد، يا رب تكونوا بخير وخلونا نبلش. هي 6، لا 9، لا 6، أنا متأكد إنها 6، لا 9. هدول 4 عصي، لا هدول 3. شو ما بتشوف؟ لك أنا متأكد إنهم 4. طيب شكلنا نحن أصلا بحياتنا ما رح نتفق. من هالمثال منشوف إنه إيه ممكن شخصين يتطلعوا على نفس الشيء وكل واحد يشوفه ويفسره بشكل مختلف تماماً عن الثاني ويكونوا هن الاثنين صح. ايه ممكن يختلف شخصين ويكونوا هن الاثنين عندهم حق، بس للأسف نحن أول ما بيختلف معنا حدا بالرأي، أول فكرة بتجي على راسنا إنه هو غلطان وإنه هو ما بيفهم شيء وإنه هو عنيد ومتمسك برأيه وإنه نحن دايماً وجهة نظرنا هي الصح. المشكلة إنه كل واحد فينا مقتنع إنه هو عم بيشوف الأشياء مثل ما هي تماماً، إنه هي الحقيقة الكاملة، إنه طريقتنا هي الطريقة الصح اللي لازم تنشاف فيها الأمور. بس للأسف الحقيقة مانا هيك. نحن ما منشوف العالم مثل ما هو، نحن منشوف العالم مثل ما بدنا، مثل ما تربينا، مثل ما تعلمنا، مثل ما تعودنا. ولما نجي بدنا نوصف شو عم نشوف، منكون عم نوصف حالنا، مفاهيمنا وتصوراتنا الذهنية. تصوراتنا الذهنية شو يعني؟ التصور الذهني أو الخريطة الذهنية هي الطريقة اللي منشوف فيها العالم اللي حوالينا، كيف منفهمه، كيف منتخيله، كيف منفسر أي شيء منشوفه أو أي حدث بيصير معنا أو حوالينا. وهي بتتشكل معنا خلال حياتنا، من البيئة اللي ربينا فيها، أهلنا، المدرسة، رفقاتنا، المجتمع، والظروف اللي منمر فيها خلال حياتنا، العالم اللي منقابلهم خلال حياتنا. وبالأخير هي بتأثر على توجهاتنا وعلى سلوكنا وعلى طريقة تعاملنا مع الناس. وغالباً نحن ما منشكك أبداً بصحة تصوراتنا الذهنية، نحن دايماً بنفترض إنه هي الحقيقة الكاملة وإنه هي بتمثل الواقع تماماً. بس للأسف الخريطة ليست الواقع. اللي نحن شايفينه هو مانو الحقيقة الكاملة، هو الحقيقة بعد ما تعرضت لفلاتر ولمواقف ولتغييرات ولتأثيرات فهي مانا كاملة. وبما أنه ما في شخصين مروا بنفس التجارب ومرت عليهم نفس الظروف وقابلوا نفس الناس، فما في شخصين أبداً عندهم نفس الخرائط الذهنية تماماً، وهذا سبب الاختلافات الكبيرة بين الناس. وأكبر دليل إنه تصوراتنا الذهنية هي ما بتمثل الواقع هي إنه كتير ناس صار عندهم تغييرات جذرية بطريقة التفكير بعد ما مثلاً لعبوا دور جديد بحياتهم، بعد ما صاروا أهل مثلاً، أو بعد ما تغير منصبهم بالشغل من موظف عادي لمدير، أو بعد ما مروا بأزمات أو ظروف كتير قاسية، فجأة صاروا يشوفوا الأمور بطريقة مختلفة تماماً وتغيرت مفاهيمهم ووجهات نظرهم. اللي بدنا نوصله من هذا الحكي إنه ما نضل عم نطلع على الدنيا من عدسة تجاربنا الشخصية، لأنه هيك بده يفوتنا كتير شغلات ورح تنقصنا كتير معلومات وممكن نخسر كتير ناس. لما بيختلف معنا حدا بالرأي مو يعني إنه هو غلطان ولا إنه هو ما بيفهم، بالعكس ممكن يكون عنده وجهة نظر وممكن تكون صح وممكن تكون أحسن من وجهة نظري، ممكن أتعلم منها شيء. فبدل ما ضل عم مركز إني أثبت له لهذا الشخص إنه هو غلطان وحاول خليه يفهم وجهة نظري وأقنعه فيها وأثبت له إنه هي الطريقة الوحيدة اللي بتنشاف فيها الأمور، بالعكس حاول اسأله هو شو شايف، وحاول اسأله اطلب منه يساعدني لشوف الأمور من وجهة نظره. بركي عن جد استفدت منها، بركي كانت طريقة جديدة وأحسن من طريقتي. لما نبلش نعمل هيك رح نبلش نحس بقيمة هي الاختلافات اللي بيناتنا وقديه بتغنينا وقديش بتضيف لمعارفنا ولفهمنا للواقع. رح يصير في دايما أفكار جديدة، رح تصير
طريقتنا بالتعامل مع المشاكل وحل المشاكل أسهل، رح نصير نحترم بعض أكتر، والعلاقات الاجتماعية رح تصير كتير أحلى. وبالأخير تذكروا، إذا كان شخصين عندهم نفس الرأي فواحد من هالرأيين مانو ضروري. وآخر شي، لا تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة بما أنه لسه جديدة وبدها دعمكم، وأنا بكون معكم مثل العادة السبت الجاي، ومن هلأ لوقتها تضلوا بخير. باي باي.